يا جماعه عاملين ايه؟ النهارده هنعمل بيتزا. هنحتاج كيلو الا ربع دقيق او 750 جرام دقيق. هنحتاج 3 معالق كبار زيت، علبه زبادي، 3 معالق لبن بودره، عندي نص معلقه بيكنج باودر، معلقه كبيره خميره فوريه، معلقه سكر، نص معلقه ملح، وطبعا ميه حسب الخليط. اول حاجه هاخد السكر، هاخد هنا معلقه سكر، وهاخد هنا معلقه، وهاخد معلقه خميره، وهحط عليهم شويه ميه، الميه اللي عندي دافيه. بس هسيب الخميره تتفاعل كده الاول. وبعد دقيقه هنا انا حطيت معلقه سكر، هحط 3 معالق كبار زيت، نص معلقه ملح، ونص معلقه بيكنج باودر، واللبن البودرة، وعلبة الزبادي. كلها بس كده. هنعجن الكل. بسم الله. وده يا جماعه العجين بتاعي. انا ضفت له السكر والخميره اللي انا كنت عاملاهم قبل العجن، وعجنته كويس قوي من 7 ل 10 دقايق. ده شكله بيبقى طري وناعم قوي عشان الزبادي. هسيبه يرتاح نص ساعه، وتعالوا بينا عشان نعمل صلصه البيتزا. هنعمل دلوقتي صلصه البيتزا. هنحتاج معلقتين زيت، نسيبهم يسخنوا شويه. على ما يسخن تعالوا اقول لكم المقادير. عندي هنا في الخلاط انا ضربت 3 طماطميات وبصلتين وقرن فلفل صغير، ضربتهم في الخلاط مع شويه ميه. هحتاج هنا شويه زعتر. ده عندي الزيت بتاع التونه، وفي هنا شويه قطع بتاع التونه هتدي للصلصه طعم حلو. عندي ملح وكمون، شويه شطه، وشويه بابريكا، والزيت طبعا احنا عملناه كده. الزيت سخن عندي شويه. هحط الطماطم مع البصل. بسم الله. هسيبها كده شويه. هحط لها دلوقتي الزيت بتاع التونه، وهحط شويه زعتر، الزعتر طبعا حسب الرغبه. انا بحبه كتير في البيتزا، بحب طعمه ظاهر قوي. هحط الشطه برضه حسب الرغبه. هحط كمون، صراحه يا جماعه انا ما بحطش لا بصل بودره ولا ثوم بودره. بحب الحاجه تكون طبيعيه. نحط شوية بابريكا. بس هقلب الكل. الصلصة ريحتها جميلة أوي.
بس كده يا جماعه، انا هغطي عليها واسيبها تتسبك وتتقل ونرجع عشان نكمل نشوف هنا الصلصه بتاعتنا. تقلت اهي بقت حلوه. هزود لها معلقه كاتشب. بس كده هسيبها 5 دقايق وهطفي عليها. هنا عندي الحشو بتاع البيتزا. عندي هنا تونه، عندي جبنه شيدر، عندي جبنه موتزاريلا، وده فلفل رومي احمر واخضر، وعندي هنا سميد خشن هبطط فيه العجين. طب يا جماعه كده انا خلطت العجين بتاعي، عملتها هنا في الصينيه الطويله بتاعت الفرن وهنا في الصينيه المدوره. هاخد الشوكه وهخرجها كده، اخرجها كده تضمني ان هي مش هتبقى منفوشه من حته واحده. كده الخام دي هتطلع لك الهواء كله وتبقى هي سوا. بس كده انا ما بحبش بصراحه احط لها الصلصه على طول كده، هدخلها تتشمع بس شويه 5 دقايق بس بالكتير وهنرجع عشان نحط الصلصه. طب يا جماعه انا كده فرقت الصلصه. هاخد التونه زي ما قلت، ممكن تعمليها باللحمه المفرومه، ممكن تعمليها بالفراخ، شوحيها مع البصل والفلفل الرومي بتبقى جميله طعمها قوي. عندي هنا بيحبوها قوي بالتونه، مبيحبوهاش بالفراخ واللحمه. بس كده هدخلها الفرن تاخد السوا الكامل بتاعها تتحمر من فوق ونرجع عشان نكمل. طب كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ده شكل البيتزا بتاعنا، اتمنى تعجبكم وتجربوها. قبل ما نختم ما تنسوش تعملوا لي لايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصلكم كل جديد. سلام مع وصفة جديدة وأكلة جديدة إن شاء الله.